شحال ما بقيتي راسك في الدار، شحال ما كتبقاش باغي تخرج، وشحال ما بقيتي راسك، شحال ما كلشي تيتقل عليك. تيسحب ليك راك ترتاح، ولكن راك كت épuiser في النفسية ديالك. عقلك تيتقال، التفكير الزايد تولي مجهد، وبشويه بشوية ما كتبقى باغي دير والو. علم النفس تيسمي هذه الحالة rumination mentale. عقلك تيبقى يدور في بلاصتو، تيبقى واحل في الماضي وخايف من المستقبل وعيان من الحاضر. واخا غير مشيه خفيفة تتولي تجيك صعيبة ديرها، وما كتقدرش تجلس تحت الشمس واخا غير شويه. وماشي حيتاش راك انسان معكاز، ولكن نفسانيا راك وليتي عيان. وشحال ما بقيتي في هذا ال boucle، شحال ما تصعب عليك تخرج منه. خاصك تخرج برا باش تولي مزيان. خرج ليا مع راسك وبدل الجو، وجلس ليا شوية في الشميشه، وشوف الحياة شحال زوينه، وشوف الناس تيتمشاو، وزيدها بشي قهوة ولا اتاي، وما تطيحش في هذا الفخ ديال الراحة في الدار. تشاو.